محاورة شعرية بين توم وجيري للترفيه فقط، فلا حد يجي يطبق اوزان شعر براسي، ماشي؟ قال توم: يا جيري بس عاد كافي قساوة، من شفتك لهاليوم احنا عداوة. قال جيري: طبعا اشوفك وي طبع عاديك، دقات انت هواي لازم اجازيك. قال توم: يا جيري فدوة شبيك خليني ارتاح، لا ليلي صاير ليل لا صبحي مصباح. قال جيري: اسمع ولك يا توم ما جوز منك، اسمع ولك يا توم ما جوز منك يوم، إلا عيشك قلق ما تشوف عينك نوم. قال توم: والله أحبك حيل وش عندي وياك، بالقلب انت هنا ما لحظة انساك. قال جيري: من الله هاي شبيك عندي الخباثة، كسر بجمع يا توم هي وراثة. فقال توم: وين البخت، وين البخت فد يوم يا جيرة كضك، مو بس اذبحك لا من اللوز اعضك.